درنا معاكم باش نخدموا مع contrat سرق la واه. ساعدوا تاع المشاكل تاعكم. ايه voilà، درنا ال retard، هو ثاني درنا ال retard، voilà، واه نيشان نيشان، voilà madame، oui. طلق عليا l'administration، خدم لي la production. L'administration, moi, c'est pas important. تبدا لي ب l'usine ومن بعد خدم كيما يديروا الاخرين، عم كاين مصانع، l'administration كاع ما قاسوهاش، بداو في la production تاعهم. Faire ça، بدا لي la production. ان شاء الله ان شاء الله. انا واش يهمني؟ يهمني انا مديت لك استثمار باش تنتج. هذه ادارة راهي زايده، غير مديناها لكم باش تقابلوا بها الطلبات نتاعكم. هي الناس qui m'intéresse c'est la production et je vois que ما قاعدينش تخدموا هنايا. نعم. ما قاعدينش تخدموا. يا ربي يخدموا. ما هرب. راكمش تخدموا. لا، ربي يخدموا تماك مدام. تما راهم يتواصلوا في les chenaux تاع كاين الماء. اونغار واحد. ايه production. هذا اونغار واحد ما كملتوش et la ligne de production واجده.